هانت الدراري، ها هو اللي عليه العمدة. اوكي كدير التشريق هنا، التشريق هنا، التشريق هنا، التشريق هنا. هاد البلاكة خسرت لينا الدراري، غنعاودو نديرو ليها préparation، نحلو ال clavier تا هي نبريباروها، نمسحو الآلات مزيان من الداخل. مازالها شوية الغبرة دابا كاينة، راكم تشوف الغبر. ها هو المخ، هي هادي 600، شتيها؟ ها 600 شفيها، هو هذا المخيخ ديالها، ال clavier ديالها هنا والجبيفان. مليون والصرف وقداش نقدو لهاد ال plan ديال الربع هذا. ها هو حكينا عليه قلم الرصاص، نشارجو مزيان، نمسحو ليه البلاكة ونكملو داكشي اللي باقي. صافي الدراري، غنركبو الجلدة كيف ما درنا ليها قلم الرصاص والأتواش. دابا نركبوها، نحاولو معاها بشوية، نحاولو نركبوها. صافي هي ركبت، نجيبو البلاكة. البلاكة كتمسحها وداكشي، تمسحها مزيان بلا ما تغسل، تكون مسحها مزيان ماشي بالضرورة تغسل. صافي تحط البلاكة فين كانت ال position اللي كانت فيها. صافي كتركب الفيسات ديالك. صافي الدراري، بعد ما ركبنا الفيسات كيركبو معاهم واحد لاما، ماشي لاماس، هادوك اللي كيشدو هاد الخيط هذا، واحد السلوكه فهمتي، دايرينهم باش كيشدو الخيط. صافي كتركبهم حتى هما، كتزير البلاكه ديالك، تحاول تثبت في بلاصتها مزيان، تركب ال fiche حتى هو. صافي تيسر. وهانتوما الدراري، صافي حنا وصلنا لل clavier. وهي كيفاش كتكون معنا ال clavier ديالنا. صافي ان شاء الله نغسلو هادشي كامل، نفصلوه ونغسلوه حبه حبه، نجربو داكشي ونتيستوه، نجربو les accords واش خدامين تا هما، بلاص ال solage، يكون الخير ان شاء الله. هاي ال clavier المعلومه عقلوا عليها، نرجعوا لكم من بعد ال nettoyage ان شاء الله. اخوان، بعد ما كملنا داك المشكل كنشدو ال clavier كنفصلوها. ها هي البلاكه السيبوره فاش كيشدو les notes البلاكه، هما les notes فاصلين. هادشي غيتغسل ويتنيطواي مزيان ان شاء الله، ويعاود يرجع لبلاصتو من جديد. كملوا معنا الفيديو الدراري قبل ما كملنا ال clavier ان شاء الله ويكون خير. دراري السلام عليكم. كيف ما شفنا البارح حلينا الآلة على قبل ال clavier، صدقنا قدينا ليها ال clavier وقدينا ليها بلاصة الربوعة ونيطوايناها، وباقا نزيد نيطوايها شوية عاوتاني نسكسف عليها ونجمعوها ان شاء الله. المهم نوريكم ال clavier كيفاش خدام. داكشي يا سلام. ليلى يا سلام، كانوا شي 10 النوطات اللي ما خداماش ليا ودابا ارتاحيت. المهم نجمعوها ونكملوا داكشي ونرجعوا معاكم. وحنا رجعنا الاخوان بعد ما تيستينا ال clavier. هاي ال clavier مزيانه، بلاصة الربوعه هي خدامه، كاملين خدامين، داكشي زبدة بحال خارج من الشركة. الربوعه كلشي خدامين، هانت كيف ما كتلاحظ ضغطة زر كلشي خدام الحمد لله. هادشي راه ما قريناش عليه، ولكن التسنطيح هو اللي كيخلينا نتعلموا شحال من حاجة. هي بلاصة الربوعه خدامه، clavier خدامين، الاله ضربنا عليها المسحة كيف ما كتبان لك، هي جديدة الحمد لله، وهذا من فضل ربي. نجيو هنا نديرو الربع.